പറഞ്ഞോ. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. yapıyorum kayar. Nasıl dedi? Bayağı من جعل لنا النكاح سببا للمسافرة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه باللطف والإحسان ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الحاضرون أوصيكم عباد الله كلام من لا ينام ولا يموت. أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال الله تعالى مخبرا وعامرا فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم قال الله تعالى في آية أخرى يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال نبينا صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاه وقال أيضا صلى الله عليه وسلم في شأن النكاح النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال أيضا صلى الله عليه وسلم في غرض النكاح تلاقوا وتوالدوا وتكاثروا فإني أباغي بكم الأمم يوم القيامة ولو بالسكت فقد أتى بمجلسنا هذا العروس الكريم إبراهيم مرزا خالد بن السلطان راهبا فتاتته العروسة الكريمة محمد البنا بنت بير محمد بصداق مبلغ 75 كرام من الذهب الأحمر من الحلي على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان فأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وأستغفره عني وعنكم وعن جميع المسلمين والمؤمنين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد بن عبد الله سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ஜனாப் எஸ்ஐ சுல்தான் அவர்களின் அருமை மகன் எஸ் இப்ராஹிம் மிர்சா ஹாலித் என்ற தாங்களுக்கு ஜனாப் எம் பீர் முகமது அவர்களின் அருமை மகள் டி முகமது அல்பினா என்ற பெண்ணை 75 கிராம் மகளுக்கு பகரமாக நான் வக்கீலாக இருந்து இரு சாட்சிகளின் பேரில் ஜனாப் எம் பீர் முகமது அவர்கள் ஜனாப் ஏ முகமது ஜான் அவர்கள் ஆகிய இரு சாட்சிகளின் பேரில் சபையோர்கள் சாகிதாக
உங்களுக்கு நான் நிக்கா செய்து தந்தேன். ஒப்புக்கொண்டீர்களா? ஒப்புக்கொண்டேன், ஏற்றுக்கொண்டேன், கபூல் செய்தேன். கபீத்து நிக்காஹஹா வ தஸ்வீஜஹா பிஸதாகி மஹரி மன்ஹூரி ரலீத்து பிஹி வ பிஹா. இப்போ சொல்லிய மகனுக்கு இந்த நிக்காஹுவை கபூல் செய்தேன், ஒப்புக்கொண்டேன், ஏற்றுக்கொண்டேன். பாரக்கல்லாஹு லக்கும் வ ஜமா பைனகுமா பில் கைரில் பாத்திஹா. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولأقربائنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأهلنا ولبلدنا ولدارنا ولجارنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها العروش بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير ووهب لكما ذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا آدم وحواء على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا إبراهيم وسارة وحاجر على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا موسى وصفور على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا سليمان وبلقيس على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا أيوب ورحيم على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا يوسف وزليخ على نبينا عليهم الصلاة والسلام. اللهم بارك لهما كما باركت نبينا حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة الكبرى وعائشة الطهرى رضي الله تعالى عنهم يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا رب الوالدين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارك الله لكما وبارك عليكما جمع بينكما بالخير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم.
இரு வீட்டார்களுடைய அழைப்பை ஏற்று இங்கே வருகை தந்திருக்கக்கூடிய எல்லோர்களையும் இரு வீட்டார்கள் சார்பாக வருக வருக என்று வரவேற்றுக் கொள்கிறோம். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும். ரைட் சரி சரியா ஓகேவா சரி பாய் ஓகே ஓகே பாய் பொண்ணுங்க போகிறாங்க பொண்ணுக்கு அப்போ இது இல்லையா இது யாரு இது யாரு இது வேறு இது மாப்பிள்ளை பாப்பா அது பொண்ணு பாப்பா கிடையாது இதான் பொண்ணு பாப்பா எது உள்ள போகிறாங்களா அது வந்து வேற யாரும் இருக்குன்னா எடுக்கணும் சரி ஓகே ரைட் சாய் மாமா பத்திரமா இறங்கி விடுங்க மாமா அங்கே பாருங்க பாய் சரி அடிச்சா என்னம்மா வேணும் ஆமாம் ஜென்ஸ் முதல்ல அடிச்சு